السلام للبيعة ولبنيها. يشاع في سواد الليل تألقا وزهوا ليستقبلك يا ضيفها السماوي اللطيف. نسألك في ذكرى ميلادك أن تقيم المصالحة والسلام بين الشعوب، فنسبحك مع الملائكة. المجد لله في العلا وعلى الأرض السلام، والرجاء الصالح لبني البشر الآن وإلى الأبد. بارك يا سيد، ارحمنا اللهم وعضدنا. المجد لك يا ربنا يسوع المسيح النور السرمدي، يا من أشرق اليوم نورك الإلهي في بيت لحم كما تنبأ ميخا. يظهر راع المخلص ورب يرعى الشعوب والأمم، فها إن كلمته قد تمت بالفعل، والشعوب الذين اعترفوا بميلادك الخلاصي يرفعون المجد إليك وإلى أبيك وروحك القدوس الآن وإلى الأبد. Thank you.
لك الشكر يا وحيد الآب، فقد حملتك محبتك أنت المولود من الآب قبل الدهر أن تولد في الدهر من مريم بالجسد لأجل خلاصنا، ولذلك نرفع إليك كل مجد وتسبيح وإلى أبيك وروحك القدوس الآن وإلى الأبد. Amen.
التسبيح والمجد والإكرام إلى المولود من الآب قبل كل الدهور، والمولود بالروح القدس في ملء الأزمنة من الأم البتول، إلى الابن العجيب الذي بأبيه يعلو الزمان ويتحكم بمجرى الأيام والسنين، وبأمه قدس الزمان وكرس حياة الإنسان برخمور أبوه الصالح الذي له المجد والإكرام في هذا المساء وكل أيام حياتنا إلى الأبد. أيها الطفل الإلهي وحمل الله، جئت تحمل إلى الدنيا سر الأزل، أن جوهر الله محبة وماهية المحبة فداء. ليلة ميلادك عب قطيب الفداء الكون، شاعت ترنيمة السماء في حنايا الزمان، استفاقت الدهور وإذا بحلمها حقيقة، وإذا العطر في الياسمين والبهاء في الأصباح المنورة، والبسمة على شفاه الأمهات، والغيرة في الرسل، والشجاعة في الشهداء، والمعرفة في العقل المعطاء، والحب في القلوب السخية. ليلة ميلادك أخصبت الأرض وأنبتت المحبة والحق والسلام، هبطت من علوك فحجبت عن العيون لاهوتك وعن البصيرة حقيقتك، سبقت في العلو فلا شيء أعلى منك، وقربت في الدنو فلا شيء أقرب منك. اليوم رأينا مجد الله وعرفنا سر إرادته متجسدا بيننا، ولا يزال يعمل فينا. الله معنا فمن علينا؟ الله أحبنا فهل نبخل عليه بالمحبة؟ اللهم جسدنا بكلمتك المتجسدة في قداسة لاهوتك يا مقدس الكل وحافظ الجميع. فرحة العيد تكتمل آن نبلغ مجدك الذي أحببت إشراكنا فيه آن تأنست. يا ربنا وإلهنا لك المجد والشكر إلى الأبد. آمين. بميلادك صار القدر
لك يا ابن الآب وابن البتول، يا من بولادتك في الجسد أظهرت الله للعيان، فقربت إلينا الساكنة في الأعالي، وأزحت البرقع عن المحجوب، وأنرت معرفتنا بالذي لا تدركه المدارك. اقبل بخورنا وامنحنا نور معرفتك، وهب لنا مغفرة خطايانا، وارح الموتى فنرفع إليك المجد الآن وإلى الأبد. آمين. اتحاد عجيب، تبادل متناقض بين الله والإنسان. خلق الله الإنسان، سلخ الله جسد الإنسان من المادة التي هو خلقها، ثم أحياه بروحه الخاص، وهذا الروح سماه الكتاب النفس المفكرة وصورة الله. وضع الله الإنسان على الأرض ليسهر على الخليقة المنظورة، ويطلع على الأسرار الإلهية، ويتسلط على الأشياء الأرضية، ويخضع للملكوت السماوي. ولكن الإنسان رفض الطاعة وأصبح مذاك مفصولاً بسبب خطيئته عن شجرة الحياة وعن الفردوس وعن الله، تتطلب حالته معونة قوية جداً، وهذا ما أعطي له. كلمة الله نفسه أقدم من كل الأجيال، غير المنظور، غير المدرك، غير الجسدي. المبدئ المولود من المبدئ، النور المولود من النور، ينبوع الحياة والخلود، ورسم الآب الإلهي، الختم الثابت والصورة الكاملة. كلمة الآب القاطعة يتجه إلى صورته الذاتية، لبس الجسد ليخلص الجسد، ضم إليه نفسا مفكرة لأجل نفسي، ليطهر المشبه بالمشبه به، ويأخذ على عاتقه كل ما هو بشري ما عدا الخطيئة. حمل به في حشى العذراء التي تطهرت بالروح جسدا وروحا. إن الله حقا هو الذي يأخذ على عاتقه الإنسان، حتى إنه ليؤلف كائنا واحدا متحدا من هذين المتناقضين، الجسد والروح، واحد منه إلهي والآخر متأله. اتحاد عجيب وتبادل متناقض. الكائن يحدث، غير المخلوق يقبل أن يولد. الذي لا يحتوى يحتوى في حشى نفس مفكرة، واسطة العقد بين الألوهة وكثافة الجسد. المعطي الغنى يصبح فقيرا، يستعطي جسدي ليغني بألوهته. الذي هو الملء نفسه يفرغ ذاته. قد أفرغ ذاته من مجده وقتا ما، حتى أشارك أنا في ملئه. ما هذا الفيض من الحنان؟ ما هذا السر الذي لي؟ كنت قد نلت الصورة ولم أحتفظ بها، وهو المسيح يقبل جسدي ليخلص هذه الصورة ويعيد الخلود إلى الجسد. إنه يقوم بمشاركة ثانية أعجب من الأولى، فقد شارك بما كان عنده من غال، ثم أتى ليأخذ ما هو أدنى. هذه البادرة الأخيرة أيضاً أكثر ألوها من السابقة، وأكثر سمواً للذين يدركون. ۶
نسجد له ونسبحه الآب والابن والروح القدس آمين. كيرياليسون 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 قد شاد الله قد شاد حيطون وقد شاد ميوتون جيحوا للإله البدوي تترحم عليه قد شاد الله قد شاد حيطون وقد شاد ميوتون جيحوا للإله البدوي تترحم عليه قد شاد الله قد شاد حيطون وقد شاد ميوتون شيخ الإله البدوي ترحم عليه أبانا الذي في السماوات ليتقدس اسمك ليأتي ملكوتك لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض أعطنا خبزنا كفافة يومنا واغفر لنا ذنوبنا وخطايانا كما نغفر لمن خطئ علينا ولا تدخلنا في التجارب لكن نجنا من الشرير لأن لك الملك والقوة والمجد إلى أبد الآبدين آمين. اقبل صلاتنا أيها الطفل الإلهي الحامل في جسدك عطر الكون وعبير الدروب وغبار الأرض المقدسة حتى صرت مشهداً للملائكة والبشر. أنت الأخ البكر ورفيق الدرب العظيم، لقد اختلط علينا وجهك ووجه التائه والمظلوم والجائع والشريد والعاري والمريض. لقد جمعت فيك جميع آلام البشر ليبقى لنا موضع في ظل ذراعيك ونبلغ مجدك الأبدي حيث نسبحك وأباك وروحك الحي القدوس إلى الأبد. Amen.
بني البشر وجماعة الرعاة والمجوس وكل المؤمنين باسمك القدوس بلذة رجائك، وأتيت بهم ليسجدوا لك السجود اللائق. نسألك بحق ميلادك الطاهر وبشفاعة والدتك والقديس يوسف صفيك أن تبعدنا بنعمتك من التعلق بالأرضيات والاتكال الكاذب على سعينا الذاتي، واجعلنا لا نتكد إلا على تدبيرك الأبوي وعنايتك الإلهية، واذب قلوبنا وعقولنا إلى التأمل بخيراتك السماوية لنشتاق ونتوق إليها وحدها. آمين. أبانا الذي في السماوات، يتقدس اسمك،